ال vote. انا ما فوتيتش على تبون، وانتم اصلا اللي راكم تهضروا على تبون وزعما رانا معاك وكذا، اصلا ماهوش سامع بيكم، ماهوش سامع كاع بيكم، وكلامكم ماهوش يوصلوا كاع. معليش نحكوا سياسيا 4 سنين، اعطيني كاش مشروع ضخم داروا تبون في الجزائر في 4 سنين. القدرة الشرائية الى الحضيض. انا راه عندي عامين ما كليتش اللحم، نحكي معك بكل صراحه. انا عامل مهني، انسان بسيط، عامل مهني نخلص 2 ملايين و700. شوف، عندي عامين ما كليتش اللحم. الفاكهة هذه رانا نخزروا فيها بعينينا ونفوتوا. انسبات تجي زعما. معك خويا. اسمح لي، 36 سنه، اسمح، خليني نكمل. 36 سنه، خليني نكمل يا خويا، ها احترمني احترمني كيما راني محترمك. 36 سنة ما عنديش دار في الجزائر، في القوة الضاربه، لكم تسموا فيها القوة الضاربه. 36 عام ما عنديش اف نستر فيها زوجتي وليدي، كاري ب 1500 في الشهر. شكون اللي يتحمل هذا الفشل السياسي؟ تحط يدك تاع المصحف وتحلف على تبون والجماعة بلي راهم يمشوا في الطريق الصحيح. هيا جيب لي مصحف، افتح الكاميرا وروح احلف في بلاصتهم، هيا باللي راهم يمشوا صحاح وراهم يخدموا سوا، هما اللي راهم. ولا انت فليان ولا انت فليان وما كيف انا فليان؟ راني نخدم عند الدوله، راني نقول لك نخدم 8 سوايع، واش نزيد نخدم؟ 8 سوايع نخلص 2 ملايين و700. واش حبيتني نزيد نخدم مثلا؟ واش حبيتني نزيد نخدم؟ علاه في l'Europe، علاه في l'Europe شهريته ياكل يشرب يحوس يلبس هو ولادو، يشري طوموبيل، يدير دار. حنا علاه قاهريننا؟ علاه كاتلينا بالجوع؟ ما قريت. علاه ما قريتش؟ نخرجوا كاع علماء. علاه في l'Europe ما كاش عامل نظافه، ما كاش عساس، ما كاش شوفير تاع semi. بومدين.